وحشتوني جدا. تعالوا بقى نعمل وصفات كده حلوة جديدة. هنعمل مكرونة وايت صوص بالخضار. وصفة كده سهلة واقتصادية ولذيذة، ما بتاخدش وقت خالص. اول حاجة هنسلق المكرونة عادي جدا بالطريقة الطبيعية مع شوية ملح، وهنقطع بقى خضار احمر والاصفر. ده الخضار اللي كان موجود عندي في البيت، اي خضار بقى متوافر عندكم ممكن تقطعوه. ومعلقة زيت كبيرة كده، وهنبدأ نشوح عليها الخضار بتاعنا. حابين تضيفوا زيتون، حابين تضيفوا فلفل حامي، اي نوع خضار موجود عندكم. حتى ممكن مكعبات كوسه صغيره قوي، الاطفال هتحبها جدا. انا ضفت كمان المشروم كنوع من انواع البروتين، حاجه كده طعمها حلو، وانا بحب المشروم قوي في الوصفه دي. اديتها بقى تشويحه كده صغيره، ومعلقه دقيق كبيره، وهنضيف كوبايه ونص من اللبن، ونبدأ نقلب ونتبلها بقى بالملح والفلفل الأسود، مكعب مرقة خضار وتقليبة. هننزل بقى بالجبنة الموزاريلا، أي نوع جبنة انتوا حابينه، والمكرونة بتاعتنا بس كده. وهنقلب. وصفة ومفيش ألذ ولا أسهل من كده. هنقلبها بقى ونقدمها بالطريقة دي. عايزة أقول لكم طعمها خطير بجد، لذيذة، وأضمن لكم إن كل اللي في البيت هيحبوها. لو اول مره تشوفوني، انا رشا حبيب. متنسوش بقى تعملوا لايك وفولو وشير عشان كلنا نقضيها وصفات اقتصاديه جديده. واشوفكم في وصفه ألذ واحلى.